اوه يتأخر كده ليه؟ احنا دلوقتي بنتمشى وانا عايزة امشي زي القردة وتعبت. احنا لسه ما كلناش حاجة. بسم الله بسم الله بسم الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله كده. يلا القرده رايقه والناس الحلوه سايقه. ما تقرب مني حبه. ده لسه شويه حبه ويحضرلنا حبه من ذنب خالص. خليك القرده رايقه. وانا كمان وانا كمان تعالوا يا حبيبتي. يلا